السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم حلويات مايا. اليوم ان شاء الله نحضر معكم كيكه الشوكولا خطيره جدا في المذاق ديالها، مسقيه بكريمه اللي هي لذيذه، من اروع الكيكات اللي جربت معكم. ان شاء الله لا جربتوها غتنال الاعجاب ديالكم وغتولي هي المعتمده عندكم. ما تنسونيش من لايكاتكم وتعليقاتكم المحفزه، ولا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه ديالي فمرحبا بكم والف مرحبا. اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بجديد الوصفات. نخليكم دابا مع المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. بسم الله. اول حاجة غنوضع 2 بيضات في اناء، ودائما البيض يكون بدرجة حرارة المطبخ باش ينجح معكم الكيك. غنضيف عليه هنايا كأس الا ربع من سكر حبيبات اي سكر سنيدة، ودائما السكر كيبقى على حسب الذوق. كنخلط هاد المكونات جيدا مع بعضياتهم غير بالخلاط اليدوي. كنخلط مزيان حتى السنيده ديالي كتبدا كتذوب. من بعد غنضيف هنايا نصف كأس من الزيت النباتي، ودائما القياسات بعبر كأس عنبه اللي السعه ديالو 200 مليلتر من السوائل. كنعاود نخلط هاد المكونات جيدا مع بعضياتهم حتى يندمجوا ليا باش الكيك ديالي كتجيني خفيفه وكتجيني هشيشه. دابا غنضيف ليه علبه من الياغورت بنكهه الفانيلا، تقدروا ديروا اي نكهه متوفره عندكم. كنعاود نخلط الكل جيدا. واللي ما متوفرش ليها الياغورت تقدر تعوضوه بكأس من الحليب. صافي كنحرك الكل جيدا. من بعد غنبدا نضيف في النواشف. كنضيف هنايا ملعقه كبيره من الكاكاو المر، غنضيف عليه كأس من الدقيق وغنغربلهم جيدا. دائما السر باش كيجينا الكيك ديالنا مهوي من الداخل وخفيف، فضروري الدقيق ديالنا كنغربلوه. كنغربل الخليط ديال الدقيق مع الكاكاو مزيان، وكنبدا نمزج هاد الكميه الاولى. دائما كنبدا نمزج من الوسط وحنايا غادي الجوانب باش ما يتكتلش لينا الدقيق. من بعد ما خلطت المكونات ديالي كاملين مع بعضياتهم، هنايا الخليط ديالي باقي خفيف، غنضيف ليه نصف كأس من الدقيق الابيض. غنغربل الدقيق ديالي. من بعد غنضيف ليه 2 اكياس من خميره الحلويات ما يعادل 16 غرام. كنغربل الدقيق ديالي مع الخميره. من بعد كنبدا ندخل الدقيق في الخليط بهذه الطريقه، دائما من الوسط وحنايا غادي للجوانب. بالنسبه ليا دخلت في هذا الكيك كامل كأس ونصف من الدقيق، ودائما الكميه ديال الدقيق كتبقى على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي استعملته. يعني كنضيفوا الكأس الاول ديال الدقيق وكنخلطوا، ولا كان الخليط ديالنا باقي خفيف كنزيدوا الدقيق. كيف كتشوفوا معايا هذا هو القوام ديال الكيك اللي خاصنا نحصلوا عليه. دائما العبار بكأس العنبه. هنايا ما سرعتش معكم الفيديو باش تشوفوا القوام ديال الخليط ديالنا. من بعد كناخذ قالب اللي دهنته بالزيت ورشيته بالدقيق. وبالنسبه للقالب تقدروا تستعملوا اي قالب متوفر عندكم، انا استعملت هذا القالب اللي مربع. كنفرغ فيه الخليط ديالي وكندخلو للفرن اللي يكون مسخن من قبل على درجه حراره 180 درجه. كنشعل عليه فقط من الاسفل، وبالنسبه للفرن ديال الغاز فكنشعلو عليه من التحت وكندخلوه للفرن اللي هو بارد. من بعد ما دخلت الكيكه ديالها الفرن، دابا غنمر باش نحضر الخليط اللي غادي نسقيو به الكيك. كنحتاج فيه هنايا كأس من الحليب اللي غليته وهو مازال سخون. كنضيف ليه 4 القطع من الشوكولا السوداء وكنحركهم جيدا حتى كتذوب ليا هذيك الشوكولا في الحليب. ممكن تسقيو ايضا الكيك بالقهوه سريعه الذوبان، حتى هي راه كتزيد مذاق رائع للكيك ديالنا. كنحركوه جيدا حتى كيذوب لينا وكيندمجوا ليا المكونات ديالي. كنحرك الخليط ديالي مزيان حتى كيصبح ليا بهذا الشكل هذا. دابا غنوضعو جانبا حتى كنخرج الكيك ديالي.
من بعد ما خرجنا الكيك ديالنا من الفرن كما كتشوفوا معايا كتجي خفيفه بزاف وكتجي اسفنجيه، كتجي هائله. غير كنخرجوا الكيك ديالنا وهي مازال سخونه، كنتقبوها هكا بشي كيغدون اولا فرشيطه، وعاد كنسكبوا عليها هذاك الخليط من بعد ما برد لينا جيدا. ضروري اما الكيك ديالنا تكون سخونه والخليط اللي غنسقيو به يكون بارد، اولا العكس الكيك ديالنا تكون بارده والخليط اللي غنسقيو به يكون سخون، باش هكا الكيك ديالنا تشرب لينا هذاك الخليط وما تجيناش معجنه. كنسقيو الكيك ديالنا من بعد غنوضعوها جانبا وغنمروا باش نحضروا الكريمه ديالنا. من بعد ما سقيت الكيك ديالي كتكون بهذا الشكل هذا. دابا غنوضعها جانبا وغناخذ كاس غنوضع فيها 2 كيسان من الحليب البارد. دابا غنضيف ليه 2 معالق كبيره من الدقيق. ممكن تعوضوا الدقيق بالنشا، ولكن الدقيق كيعطي هذاك القوام الكريمي، واخا كتبرد لينا الكريمه ديالنا كتبقى كريميه. غنضيف ليه هنايا ملعقه كبيره ممتلئه من الكاكاو المر، وغنضيف ليه كذلك 3 معالق كبيره من السكر، سكر سنيده اي سكر حبيبات، ودائما السكر كيبقى على حسب الذوق. كنمزج هاد المكونات جيدا، ضروري ما نمزجو الدقيق مزيان في الحليب البارد باش ما يتكتلش لينا. كنمزجو المكونات ديالنا مزيان وغنوضعهم على النار. كنوضع الخليط ديالي على نار متوسطه مع التحريك المستمر، ما كنتوقفش على التحريك باش ما يتكتلش ليا الخليط. كنستمر في التحريك حتى كيغلى ليا الخليط وكيبدا يتقل. دابا غنضيف ليه 5 القطع من الشوكولا السوداء وغنطفي عليه النار وغنبقى نحركهم باش يذوبوا ليا. من بعد ما دابت ليا الشوكولا في الكريمه ديالي كتكون بهذا الشكل هذا، خاصنا نتحصلوا عليها بهذا القوام. ومباشره كنفرغوا الكريمه ديالنا وهي مازال سخونه فوق الكيك ديالنا اللي سقيناها من بعد ما تشربات لينا. كنفرغ الكريمه ديالي صافي وغندخلوها الثلاجه حتى كتماسك لينا جيدا واحد نصف ساعه صافي، وغنرجع معكم. من بعد ما خرجت الكيكه ديالي من الثلاجه كتكون بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا معايا تماسكات جيدا. دابا غنزينها بحبيبات الشوكولا، ممكن تزينوها باي حاجه متوفره عندكم او لا تخليوها غير هكاك، فراه كتجي هائله، كتجي رائعه بزاف وكتجي لذيذه. الكيكه ديالي كتجي خطيره في المذاق ديالها، كيك عائلي ببيضتين فقط، والكريمه اللي سقينا بها لذيذه بزاف. كما لاحظتوا معايا الطريقه جد سهله وسريعه والمكونات بسيطه. كنتمنى فعلا الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ودعموني بلايكاتكم وتعليقاتكم وايضا اقتراحاتكم الوصفات اللي بغيتوني نحضر معكم. كنتو اول مره كتشاهدوا القناه ديالي فمرحبا بكم والف مرحبا. اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بجديد الوصفات. دابا غنقطع معكم الكيك باش تشوفوا القوام ديالو من الداخل كيفاش كيجي. كما كتلاحظوا معايا الكيك ديالي كيجي السمك ديالو عالي، كيجي الكيك ديالي خفيف واسفنجي كيجي معلق. دابا غنقسم معكم باش تشوفوا القوام ديالو كيفاش كيجي المذاق ديالها هائل. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وبسلامه عليكم الى الوصفه القادمه ان شاء الله.